سلام البنات، j'espère que vous allez bien. جيت لكم dans une nouvelle vidéo باش نديرو كيف كيف un autre gâteau للعيد. كيما راكم تشوفوا درت لكم بنيون بريستيج بزاف بنين، بزاف بزاف بنين بالشوكولا ويجي مقرمش كي تاكلوه. اللي ياكلوه عندكم ما يعرفش واش كاين داخل، vraiment ما يعرفش tellement يجي بنين. هنا كنت رحيت زوج باكيات تاع gaufrettes au chocolat، ماذا بكم يكون double chocolat باش تعاونكم هذيك الشوكولا اللي فيه باش تحكموه. وزدت كاس معمر تاع قطايف محمصين ومرحيين، وزدت تاني كاس تاع la feuilletine. La feuilletine تقدروا تشروها قيس 15 mille ولا قيس 10 mille وديروها. وتاني كاس تاع كاس صغير هكذا تاع لوز مرحي ولا كاوكاو مرحي، كيما حبيتو ديروا les concassés اللي حبيتو لداخل. هنا كنت نخلط كاع دوك المكونات، وزدت تاني واحد ال morceau صغير تاع حلوة الترك، اختياري، اللي يحب ما يزيدلهاش parce que déjà تجي حلوه، تسمى اللي يحب يزيد لها حلوة الترك يزيد. ومن بعد نطمو بال chocolat à tartiner. كيما نقول لكم باللي هذاك ال gaufrette اللي استعملناه يكون فيه chocolat، donc هذيك الشوكولا تعاوننا باش نلمو، donc ما نسحقوش بزاف chocolat à tartiner. درت انا واحد المغرفه كبيرة ونص حتى زوج مغارف تاع chocolat à tartiner، وبديت نطم هكذايا حتى لوين تتشكل لي شغل كيما العجينه، ونقدر نطمها في يدي ونقدر نشدها، ما تجيش مايها بزاف وما تجيش شاده تتفتت. المهم نقدروا نديروا بها كريات. Voilà، هاد الكاطو كيما قلت لكم اللي يذوقوا عندكم ما يعرفش شنو هو. ومن بعد جبت هنا moule تاع سيليكون اللي هذا هو، كل واحد واش عنده moule تاع سيليكون. انا عندي هادو ما يجوا صغار ويجوا شابين، donc حبيت نديرهم. Donc جبت هذيك الشوكولا ذوبتها، شوكولا انا استعملت دادا، ذوبتها bain-marie وما زدت لها حتى اضافات، parce que كي ديروها في ال moule تاع السيليكون ما لازمش تزيدوا لها الزيت ولا كش حاجه، donc ما تزيدوا لها والو. بديت ندير هكذا الطبقة الاولى تاع الشوكولا، كملت كاع داك les moules، دخلتهم ال congélateur. بعد ما بردو عاود خرجتهم كيما كنتو تشوفوا، وبديت نزيد لهم طبقه ثانيه. الطبقة الثانية حتجينا vraiment facile باش نديروها parce que يكون بارد déjà هذاك ال moule et tout، donc غير درت لها جمدت وحدها بلا ما عاود دخلتها ال congélateur. من بعد جبت هذاك الخليط تاعي تاع البسكوي ولا اللوز وهذاك الاخر كاع، ونبدا نعمر في هاد les moules دياولي. تعمروهم bien هكذا وتيطاليوهم bien على كاع les moules ديالكم. طريقه بزاف سهلة، والبنيون ما كاينش اللي ما يحبوش، يعني كاع يحبوه البنيون، je pense pas كاين personne ما تحبش البنيون. وبهذه الطريقة قلت لكم يجي ما تعرفوش واش كاين داخل، vraiment ما تعرفوش، تقعدوا تاكلوا تقولوا c'est quoi ça، genre il est croquant، يقرمش، ما vraiment ما تفهموش واش كاين داخل، tellement بنين بنين بنين. ومن بعد كي كملت تغلقتو هكذا بالشوكولا. حبيت نقول لكم حاجة بلي انا درتو هذا بنيون، تقدروا même ديروه comme un sablé prestige، تخدموا له des sablés هكذا وتلصقوهم معاه هنايا وتحطوا هاد الاخر فوقو، يجي تانيك vraiment شباب باش تحطوه في العيد ولا n'importe quel événement، يجوا بزاف شابين. Voilà، هنا كنت عاود رجعتهم congélateur حكموا لوحديهم، ونحيتهم vraiment 5 minutes برك وتخرجوهم، وبديت نديموليهم. شوفوا كيفاش ديمولاو، بزاف ساهل باش ديمولاو، وشوفوا كيفاش تخرج لكم تبري شوكولا هذيك ويخرج كلش lisse et tout. و surtout que les moules تاع السيليكون الا غسلتوهم قبل ما تستعملوهم خلوهم ينشفوا très très bien، parce que كان يبقى فيهم شوية الماء ولا راح يخرج لكم ال glaçage تاعكم ما يبريش هكذا. في الاخير هاولي كيفاش زينتو، درت انا ورد شوش وشوية هكا حبيبات تاع جوز قطعتهم هكا دقدقتهم وزدتهم من الفوق. هاو كيفاش خرج البنيون تاعي. J'espère يكون عجبكم وتسيوه bien sûr، وكيما حبيتو ديكوريوه كيما حبيتو، لكم الاختيار في la décoration. Donc هذه هي، نتمنى تكون عجبتكم هذه الوصفة. ما تنسوش ديروا لي abonner و j'aime وتابعوني، ونقول لكم صحة عيدكم d'avance.